السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير وصحة وعافية. شباب، اليوم عندنا طريقة وضع تربة فوق تربة في المزرعة السعيدة، طريقة سهلة جدا. شباب، نروح لأي جهاز، نفتح البرنامج، فعل break، فعل breakpoint، ونرجع لمزرعتنا. شباب، تفعيل الأول execute، تفعيل الثاني edit request AMF. نفتح ال map، نفتح اي ملف في ال map، ال ID نحوله number الى اي، يعني اي ملف شباب بال map نحوله 324. نرفع ال breakpoint ونعطي execute، ننتظر ال gateway، نعلم على السلة. شباب، طلعت المزرعة عندنا فارغة، كل شي ما بيه. طبعا انا حاط بالزاوية هنا شوية ادمي لي جوا او من هاي الجهة. شباب، احرق قطعة لان انا حاط 9 فقط. شباب، نروح لأي جار كذلك وننتظر ونرجع لمزرعتنا. نرجع لمزرعتنا شباب. مثل ما تلاحظون شباب، صارت تربة فوق تربة. ان شاء الله تكون الطريقة عجبتكم ونالت ارضاكم. تقبلوا تحيات، كان معكم علي شرح، اخوكم طه البياض.